البنات، صباح الخير، صباح الرباح، صباح الرزق والتيسير وكاع داكشي اللي كتمناو ان شاء الله يا ربي. البنات، خرجت بكري اليوم 7:20، لقاتني دابا في القهوه. صليت، الله يتقبل، وجيت نفطر، عاد غنمشي للخدمة ان شاء الله. وها نتوما كتشوفوا باقا الظلمه، الحمد لله. داخله بعد 8 ان شاء الله، ناخذ فطوري وغادي نمشي ان شاء الله نخدم شويه. ايوا ديك الساعة دابا راه قلت لكم هذيك صاحبتي باغا تواب وباغا جلالب وباغا شحال من حاجه، تبارك الله. قلت لكم هاد موالين برا كيطيحوا على الهوتات. دابا لقات واحد السيد كاين في قصريه الحفاري، قريب لمدرسة انقرة في درب السلطان. ما عرفتهاش انايا، شو انا في كازا وكلشي وما عرفتش هاد المدرسة انقره. المهم قالت لي عليه ودخلت شفت les vidéos ديالو وداكشي، عنده تواب زوينين واثمنه مناسبه. وهي باغا دابا كتوجد رمضان، باغا دوز رمضان باللباس ديالنا ان شاء الله. المهم ان شاء الله مني نخرج من الخدمة غادي نمشي تما كاينه وغادي نشوفوا les prix كيفاش دايرين ونشوفوا الانواع ديال التواب وداكشي. وعلاش لا، الا كانوا اثمنه مناسبة من دابا الواحد يوجد رمضان والصيف وكاع. الا كانت الاثمنه مناسبة راه يخبي داكشي، يخليه كيجيو عراضات على غفلة يكون واجد. نهاركم مبروك البنات ان شاء الله يا ربي، وكاع داكشي اللي كتمناو، وتصبحوا وتربحوا. وهذا البنات فطوري حتى هو في الظلمة البنات. بعد مورا ما خرجت من الخدمه، دابا غادي لدرب السلطان. راكم عرفتوا فين الساحه، هنايا كيوجدوا الاحتفالات ديال le 6 نوفمبر. هانتوما كي كتشوفوا ناس واقفين موجدين داكشي، و ça tombe bien اللي جينا اليوم الطريق خاوية زوينه. هانتوما غتشوفوا معايا، ها هما هنايا كيوجدوا، كيديروا les répétitions هنايا، والناس مساكن فرحانين جايين باغيين حتى هما يفرحوا اليوم بهاد المناسبه. هانتوما كتشوفوا الدنيا باقا ما عامراش بزاف. حنايا واقفين هنايا في le feu rouge وكنشوفوا en même temps باش غنمشيو عند مول الثوب. الثوب البنات، هانتوما كي كتشوفوا الاشكال والانواع avec un très très bon prix. هادشي 25 درهم، هادو اللي على برا. هانتوما شوفوا ليا هادشي الفن الفن. شوفوا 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 شوفوا، 35 درهم le mètre carré. شوفوا ما شاء الله الاشكال والانواع، كاين جوهره، كاين المبره، كاين جوهره مبره، كاين ثوب عادي simple. les prix très très raisonnables. هاد السيد راه جا en face مع مدرسه انقرة، قريب القريعه في درب السلطان، قيصرية الحفاري، en face مع مدرسه انقره، اتواب ابو جاد. شوفوا لي الفن الفن البنات، غير اللي ما بغاش. دابا قريب رمضان، هانتوما الناس ديال برا وموجدين الدويره. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.